شوف نقول لك la vérité بابا، انا نقرا قرايه داخل encastré، هذه اللي تخرج في الورق ما كانش منها. انا الصح راهو في راسي بابا. لا حول ولا قوة الا بالله، كيف الصح في راسك؟ شو تا l'essentiel يا اخي كي نكبر ونولي كيما نقولوا كبير والراجل نخرج لك pilote. باش تخرج؟ pilote بابا. شوف وليدك قبل ما يسوق طيارة، غير شوف. واش حب يقول pilote؟ ما فهمتش. نسوق طيارة بابا. واش تسوق؟ طيارة. تسوق ناناك؟ اه تا الله نسوقها. انت تسوق انت؟ انا نسوقها بابا، ما تطيحش بيا بابا. عباك وش الفرق بينك وبين الحمار؟ واش؟ carte d'identité برك تا عندك وما عندوش. واش يقول علينا الناس؟ كي يقولوا نقول لك واش يقولوا، ما قالوش. وبابا ما تطيحش بيا كي نقول لك نقرا على بالي، نعرف اني على بالي واش عندي في راسي. تبع على بالك بوالو، bulletin خلعك bulletin. انت اللي راك خالعني. عباك واش ديت؟ واش ديت؟ blâme. ايه من بعد على blâme، راح نقعد blâme. واحد لازم يجوز على blâme باش يروح اللي ماشي blâme بابا. والله العظيم بابا نحي من راسك كاع هذا التخرخيش اللي في راسك، نحيه. هاي اروح اروح اروح. علاه؟ هذا وحدك فهمني. هضر معايا نسمعك من بعيد بابا. ارواح. على بالي تضربني. وراسك ما نضربك، ارواح. بابا على بالي من بكري وانا معاك بابا. ارواح قلت تهبلني وي. والله ما نهبل. شوف يا تجي ولا نجي لك. والله غتنرفيني بابا. شوف بابا نحبك نموت عليك كلش، بصح au fond انت صامت بابا. ارحم باباك، شو ديك التربية؟ دخل روحك في بلا مش عارف تروح تجبد الاخر، تجبد ال bulletin. واش دخلك؟ ياك normalement تقضي تجيب ماكله وخلاص. قول والله. خليني نخدم خدمتي واخدم خدمتك بابا. ما فهمتش. والله ماشي باش نرفيك ولا، بصح شغل تنرفيني بابا، ما تنرفيني. يا ارواح ارواح.